The life that I want، الحياة اللي بغيتي، الحياة اللي حلمتي بها، الحياة اللي تخيلتيها ملي كنتي باقي صغير لحد العقلان ديالك. حيتاش حتى ملي تزاديتي، الفترة من اللي تزاديتي حتى الفترة اللي وليتي كتعقل على الذكريات ديالك، علموك فيها بزاف د الحوايج. تزاديتي، والديك شنو اللغة غتهضر بها؟ اولا والديك تيهضروا بالعربيه، غادي يعلموك تهضر بالعربيه، اولا علموك تهضر بالعربية شوية français لان والديك قارين شويه. مثلا مشيتي للمدرسه، تعلمتي تقرا القران، تعلمتي شنو الخطا وشنو الصواب، تعلمتي شنو الشر وشنو الخير، شنو اللي ممكن دير وشنو ما ممكنش دير، وقريتي، مشيتي للمدرسه. على حسب المدرسة وعلى حسب الحي وعلى حسب العائلة ديالك، واش لاباس عليهم شوية ولا مكحطه عليهم ولا. كتعيش وسط واحد الناس، واحد النوع ديال الناس كيامنوا بواحد النوع ديال الافكار اللي تيبقاو تيخشوهم لك في دماغك بشكل مباشر ولا غير مباشر، من باك، امك، اي واحد هز مع واحد الحاجة غادي يبغي يخلي عندك منها كيف ما بغى يكون. ولا درتي غير طق لاخر محادثة رجعتي ولا خدتيها، فراه غتكتشف بلي حتى داك الشخص اللي كنتي كتهضر معاه حتى هو كان كيحاول يعطيك واحد الحاجة ولا خلى عندك واحد الفكرة ولا واحد الشعور معين، وتا انت كذلك خليتي عنده واحد الحاجه. يعني حنا بحال تقول واحد الكاس اللي كيشرب من الناس وكيعطي الناس. حتى لهنا ماشي مشكل، الواحد مازال قادر يخرج براسو، قادر يلقى راسو وسط هادشي كامل، قادر يلقى داك الصوت ديالو الحقيقي اللي تيقول ليه شنو الصواب وشنو ماشي الصواب، شنو الصحيح وشنو لا. ولكن فاش بديت كنشوف التطور اللي وصلنا ليه ولا التطور اللي غاديين ليه من ناحية الذكاء الصناعي ومن ناحية تيك توك، انستغرام، فيسبوك، مده هذه صراحة اكثر من عام ونص وانا كنلاحظ وكنشوف وتنقول واش انا بوحدي ولا حتى انت. بديت كنلاحظ كمية الافكار اللي كتغرس كل نهار من داك ال reel اللي كتشوف، وكيفاش انه حتى ولا واحد التنويم مغناطيسي غادي كتسكرولي كتسكرولي كتسكرولي، تقدر تعجبك حاجة وما تعجبكش حاجة، وغتاثر بواحد الحاجة وغتاخذ واحد الفكرة، وغادي يعصبك واحد الشخص ربما، وغتشمئز واحد الشخص، وغتضحك مع واحد النوع ديال الاشخاص عاوتاني، وانت غادي وانت متكي في داك الفراش وغادي كتسمع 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 وكتاخذ وكتسمع. فينك انت فينك في هادشي كامل؟ واش كدوز على الاقل واحد ساعة واحد ساعتين في النهار ديالك مع راسك؟ على الاقل، وعلى الاقل ساعتين تكون انت مع راسك، كتسمع لراسك، جالس مع راسك، كتمشى مع راسك، مع راسك انت وراسك فقط، بلا music، بلا شي حد معاك، بلا التليفون تكون هازو معاك، بلا واش تكونيكتيتي مازال مع الطبيعة ومع شكون انت وفين انت بعدا. كنحس بلي ما عرفتش زعما الشعور ديالك انت تجاه نفسك كيفاش كتحس من داك الصوت الداخلي ديالك تيقول لك انا بغيت هكذا وبغيت نعيش هكذا وكنحس بلي خصني ندير هكذا، والصراحة ما عجبنيش هاد الحالة بغيت نبدلها، ولا ما عجبنيش هاد الامر هذا بغيت نبدلو، ولا بغيت نزيد بحياتي، ولا بغيت نغير، ولا شي حاجة شي caractère ما عجبكش في راسك. لا، ولينا فقط كنقولوا ما كرهتش وكنرجعوا لداك التليفون وتنرجعوا لعاداتنا القديمة وتنرجعوا للناس اللي كنا معاهم. ما تنحاولوش حتى، ما بقيناش حتى كنحاولوا انه نغيروا شي حاجة. كنظن انه التغيير كيبدا من انك تعترف قدام راسك اولا، على الاقل مع راسك في الخلوة ديالك. ما غتخرجش علنا تقول انا وانا وانا، لانه باي حال في هاد العصر حتى واحد ما بقى كيقول شكون هو بصح، كلشي ولا perfect. كتلقى reel فيه 30 ثانية وحده perfect، بجسد perfect، بحياة perfect، كتشرب عصير، كلشي ولا ال perfect. كان قال الوالد ديالي، قال لك راه صوروا لك غير ملي كانوا مجمعين وضاحكين وجالسين في الطبلة، ولكن ما صوروش لك ملي كانوا مخاصمين. ولا درتي غير في الدرب ديالكم غتلقى بلي دازوا لحظات مزيانين ولا لحظات خايبين عند بعض العائلات مثلا، كتشوفهم بجوج. كنشوفوا الصورة كامله. كيخصنا نتعلموا انه فقط نشوفوا حوايج كيف ما هما، ما نعطيهمش واحد ال value، ما نعطيهمش واحد القيمه. خاصنا نشكو في ديك القيمة اللي تنعطيو، علاش هذا مزيان وهذا ما مزيانش، علاش. ايوا امتى غتجلس مع راسك؟ امتى غتعترف راسك بداكشي اللي بصح فيك؟ امتى غتواجه فين انت وشنو انت كدير دابا، وانه هاد المدة هادي في الاخير غادي تسالي. ربما انت العشرينيات ولا الثلاثينيات ولا الاربعينيات، ولكن بايتها حال غادي توصل 80 و90 ربما 100، ولكن صافي سالينا. غنبقاو حنا ديما منغامسين في هذاك الامر اللي خدامين عليه، في هذاك الفرض اللي عندنا غدا، ولا في هذاك الموعد اللي عندنا غدا، ولا داك اللقاء، ولا داكشي اللي انت غادي دير غدا في الصباح. مثلا عندك واحد الحاجة قلتي غادي ديرها غدا في الصباح، خصك تطرقها، خصك تكملها، خصك تنضيها، ما عرفتش شنو هي بالضبط، ولكن عندك واحد الحاجة غتفيق ليها. ربما تكون كتسمع شي في الصباح، المهم راك غادي تقضي واحد الحاجة دابا، فاش غتسال ديك الحاجة غتبان لك حاجة اخرى تقضيها. والله عملات تكون ما غاديش تطب وطوي فراشك مثلا ديما عندك واحد الحاجة اخرى، ديما غتكون عندك واحد الحاجة اخرى. والوقت خلا واحد الرفيق، الوقت ما كنحسوش بيه كيدوز. كتقول انا عندي 20 عام مثلا، انا عندي 30 عام، واو دازت الوقت كامل. ملي كتوقف وكتقول الوقت كيدوز دابا كيدوز، امتى انت امتى انت غتكون الوقت داز وما كنتيش، امتى غتكون؟ الواحد خاص يفيق ديما بواحد الروح ديال احنا كيفاش كيقولوا لا، احنا ابناء النهارده، يعني احنا ولاد اليوم. ما كنفيقش متقل بداكشي ديال البارح، كنعرف انه كاين، كناخذ l'expérience التجربة منه كيفاش كانت، وكنبدا نهار جديد، نهار خديت منه واحد التجربة ديال البارح، وكنمشي كانه النهار الاخير عندي. يعني ما كنقولش غدا غادي نكمل ولا غدا غنكون، المهم اليوم كنت في داكشي اللي تعطاني اليوم في الوقت ديالي، ولا حسب مثلا les engagements الاساسيين ديالنا. المهم راني اليوم maximisé ت النهار ديالي، اليوم النهار ديالي داز عامر، ماشي كنقول عامر من عامر بانجازات حافلة، هذا جزء اخر اللي بغينا نهضروا عليه، ولكن عامر بانك كنتي داكشي اللي قلتي راسك باغي تكون. حيت داك الالم وداك ال depression وداك الاحباط اللي تحس به وداك التقوليه وداك الشيء كان من جاي من انه هاز معك البارح والبارح وما باغيش حتى اليوم تجلس، اليوم حتى اليوم غادي شاتك التليفون وغادي وتابع هادي وتابع هادي وبغا تكمل هادي باش دير هادي، ولكن واش كدير هادشي بالعقل اولا كدير واحد خصك ديرو باش يوصل الليل وتكا وتشد التليفون وتسكرولي وتنعس وتفيق عاوتاني، وحنا غاديين نفس الحاجة في ديك الخدمة ولا في ديك القراية ولا في ديك الحاجة اللي تدير. ربما اغلب المشاكل ديالنا كيبداو من هذه النقطة، ربما اغلبهم كيبداو من هذه النقطة، انه ولينا خاضعين شنو تقال لينا وشنو تعلمنا بواحد الطريقة اللي ما بقينا كنتسائلوا حول حتى حاجة، ما بقينا كنشوفوا حتى حاجة، ما بقينا كنذوقوا حتى حاجة، غاديين زربانين باغيين نعرفوا، خايفين شي حاجة تفوتنا، باغي تعرف شنو واقع ليه، داخل تشوف حياة الاخر كي دايرة في انستغرام وما نعرف، كتحس خايب وتتحس حتى انا بغيت نكون هكذا وشوف حياتي كيفاش دايرة، وتتعاود انت داك التقوليه وتتنعس وغدا عاوتاني تتفيق وتمشي تتخدم باش ترجع باش مثقل هادشي، مثقل بزاف. يا ريت انه الناس على الاقل غيوصلهم هذا ال message هذا ولا هذا ال audio ولا شنو غادي نسميوه، اذا كان مناسب في هذا الوقت هذا انه دير مع راسك في الليل غنخرجوا نتمشاو في بلاصة ما فيهاش بنادم، اولا غنمشيو غنجلسو في واحد البلاصة ساعة ولا ساعتين بلا ما نتحركوا، بلا ما نوضوا، بلا ما جلس، اجلس ساعة، كمل ساعة في بلاصتك صافي. من هنا كتبدا. وكنتمنى انه تكون بصح ديك الساعة قريبه، ما تكونش ما لقيتش الوقت ولا حتى من بعد. على اي كانت هذه عوده من جديد الاوديوات فقط. مع السلامة.